السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته على www.dailystone.com مع لا فيديو الثانية ديالنا في الكور ديال لي زالغوريثم. دونك نبداو على بركة الله. الكور اليوم ان شاء الله غنهضروا فيه على لي ستركتور كونديسيونيل. دونك لي كونديسيون هما واحد لي كا اللي كنحتاجو فيهم الشروط، كنوضعو فيهم الشروط، يعني واحد لا سيتوياسيون كان من تيتحقق واحد الشرط كنديرو مجموعة ديال لي انستركسيون. واحد لو كا ثاني كنديرو دي ستركتور، c'est-à-dire كنديرو دي انستركسيون اخرين. دونك نقراو شنو هي لا ديفينيسيون. Donc les conditions permettent d'exécuter une ou plusieurs instructions dans un cas, d'autres instructions dans un autre cas. Donc نديرو واحد l'exemple اللي هو غادي يكون لينا ساهل باش نحاولو نفهمو به. دونك الا بغيتي تصيب اون اومليت، فانت كتحتاج البيض وكتحتاج العافيه وكنحتاجو المقله كنحتاجو الزيت. مي في حاله لما كانش الزيت كنستعملو في بلاصه الزبده. هذا سي اون كونديسيون. دونك في حاله ما كانش عندك الزيت كتستعمل في بلاصه الزبده. دونك هذه سي اون كونديسيون اللي لو طرحت لينا كوم ايتون ان الغوريثم غنحتاجو فيها نستعملو لي ستركتور كونديسيونيل. دونك دابا ندوزو باش نشوفو شنو هو لا ستركتور ديال اون كونديسيون سامبل. دونك اون كونديسيون سامبل كنديرو فيها سي، كنحطو لا كونديسيون ديالنا، كنكتبو الوغ، كنديرو هنا لاكسيون كتكون اون انستركسيون ولا بليزيور، يعني على حسب لو بوزوان ديالنا. وفي الاخر كنديرو فان سي، ستادير هنا الفان ديال لا كونديسيون ديالنا اللي بديناها بسي. ضروري هادي باش كتعلم، لحقاش من تكون عندك اون زعما انستركسيون وحده فهي تتكون مفهومه، يعني مورا سي كتكون هذيك الانستركسيون ديالك تتكون معروفه بانها تابعه لهاد لا كونديسيون. ملي تيكون عندك بزاف ديال لي انستركسيون فانت كتحتاج باش دير هاد فانسي باش لو بروغرام كيعرف امتاش كيسالي هذاك لو بلوك ديال لي انستركسيون ديال لا كونديسيون ديالك. فوالا دابا نديرو واحد ليكزارسيس باش نحاولو نفهمو اكثر. دونك ليكزارسيس كيقول لنا établir un algorithme qui lie deux nombres entiers et qui affiche le plus grand ou le message d'égalité. دونك هنا المطلوب منا هو بانه ليوتيليزاتور غادي يدخل لينا جوج ديال الاعداد دو تيب اونتيي، وحنايا من خلال البروغرام ديالنا غادي نافيشيو ليه شكون هو العدد الاكبر او الميساج ديغاليتي الا كانوا الجوج الاعداد اللي دارهم متساويين. دونك غادي نكملو كما كنا كنديرو قبل، يعني في لا ستركتور داناليز غنسولو كيسكو جي. عندنا دو نومبر اونتيي et on va choisir comme variable x et y. Donc غنديكلاريو دو variables x et y هما اللي غادي ils vont contenir les valeurs اللي l'utilisateur غادي يدخل لينا. يعني x غادي تكون une valeur اللي غيدخل، و y غادي تكون الفالور الثانيه اللي غيدخلنا l'utilisateur. Qu'est-ce que je veux? Qu'est-ce que je veux? C'est شنو المطلوب منا هو afficher le plus grand ou le message d'égalité، يعني afficher العدد اللي هو اللي سيزال لينا ليوتيليزاتور واللي هو كبير، اولا afficher الميساج d'égalité في حالة ما كانوا الاعداد متساويين. دونك كومون فيغ؟ في هذه الحالة غادي يكون عندنا ثلاثة ديال لي كا، سي سوا اكس غادي تكون هي الكبيرة، سوا إيكغيك هي اللي غتكون كبيرة، سوا غنافيشيو الميساج ديغاليتي. يعني في هذه الحالة عندنا ثلاثة ديال لي كونديسيون، ثلاثة الشروط. يعني غتكون عندنا سوا إكس غتكون كبر من إيكغيك، في هذه الحالة غنافيشيو إكس، سوا إكس غادي تكون صغر من إيكغيك وغادي نافيشيو إيكغيك، والحالة الأخرى هي إكس غادي تكون كتساوي إيكغيك، وفي هذه الحالة غنافيشيو الميساج ديغاليتي. فوالا دونك هذا هو ليكزارسيس ديالنا، الكوريجي ديالو. دونك غادي نكتبو، عطينا التيتر الالغوريثم سميناه الغوريثم دو كومباريزون. فوالا من بعد جينا هنا وديكلارينا لي فاريابل، ديكلارينا كوم فاريابل كما قلنا اكس ايكغيك دو تيب اونتي حيتاش فرضوا علينا ليكزارسيس. من بعد غادي نديرو ديبي كما كنا قلنا في الستركتور ديال الالغوريثم اون جينيرال، وفي التحت غادي نديرو فان، وهنا من وسط منهم كنديرو لي انستركسيون ديالنا. اول انستركسيون غنديرو هي افيشي واحد الميساج ليوتيليزاتور باش هو يعرف بلي خاصو يسيزي لا بروميير فالور. دونك درنا اكريغ، سمحوا لي، فوالا سمح لي،
Voilà, la première instruction هي ديال l'écriture باش نافيشينا le message ديال saisir la première valeur درنا 2 points. Après la ligne الثانية درنا فيها lecture, c'est-à-dire lire x. هذاك le moment l'utilisateur فاش غادي يدخل بالكلافي ديالو la valeur ديال la première valeur, هذيك la première valeur elle va être stockée في la mémoire في بلاصة la variable x. من بعد غندوزو للسطر الثالث عاوتاني درنا فيه انستركسيون ديال ليكريتور كتبنا باش نافيشيو ان ميساج ليوتيليزاتور فيه سيزير لا دوزيام فالور باش هو يعرف بلي خصو يسيزي لا دوزيام فالور. من بعد هو فاش غادي يبغى سيزير لا دوزيام فالور هذيك لا دوزيام فالور غادي تحط وغادي تونجسترا في لا فاريابل في لا بلاص ميموار المخصصه لا فاريابل y. من بعد هنا غادي ندوزو لي كونديسيون ديالنا. دونك لا كونديسيون الاولى كيف ما قلنا نحترموا داك لا ستركتور درنا سي وحطينا لا كونديسيون ديالنا يعني اكس كبر من ايكغيك الوغ l'instruction حنا عندنا instruction حنا غنديروا له une instruction هي ديال l'écriture écrire la plus grande valeur et deux points ودرنا هاد ما بين الميساج باش يتحترم باش يتافيشا كما هو درنا دي غيومي درنا فيرغول ودرنا هنايا اكس باش هنايا غيمشي غيريكوبيري لا فالور ديال اكس من لا ميموار وغيحطها لنا هنايا وغادي تجينا الميساج لا بلو غروند فالور اي دو بوين وتحطنا لا فالور ديال اكس في حالة ما كانت اكس كبر من ايكغيك. الحالة الثانية سي اكس اي انفيريور ا ايكغيك الوغ غادي نكتبو ليه عاوتاني ميساج ديال لا بلو غروند فالور اي دو بوين ستينا بالغيومي درنا فيرغول ايكغيك باش هنايا يمشي ريكوبيرينا لا فالور ديال ايكغيك من لا ميموار عاوتاني. وهنا الكال الاخراني هي سي اكس égale y alors écrire on va tout simplement écrire un message c'est égalité غادي نكتبوها entre les guillemets باش تحترم كما هي وتافيشا ليوتيليزاتور ديالنا على هذا الشكل. دونك هنايا كما لاحظتوا في كاع هاد لي كونديسيون اللي درنا في كاع هاد لي كا درنا كل واحد فيهم فانسي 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 باش كل مره تعرف لا ماشين تعرف لا كونديسيون من تتبدا وفين تتسالي وفي الاخير درنا فان. دونك هنا غنحاولو نشوفو كيفاش غادي يتابليكا هادشي بالنسبه في ليكرون ديال ليوتيليزاتور ديالنا. دونك غيطلعلو هاد الميساج في الاول هو ومن بعد غادي تحطو لي زانستركسيون توصل لهنا لا لين الثانيه هو غادي يسيزي سوبوزون غادي نقولو غيسيزي لا فالور 6. دونك هاد 6 غادي تشد وغادي نحطوها غادي تحط في لا بلاص ميموار المخصصه لا فاريابل اكس. من بعد غادي يدير اونطري غادي دوزلو لهاد لا لين الثالثه عاوتاني غيطلعلو الميساج سيزير لا دوزيام فالور وتعطيه لا لين باش هو اون فوا غادي يدخل اون فالور اللي غنقولو باغ اكزومبل 9 حقاش قلنا دو تيب اونتي غيدير 9 اون فوا غيدير اونطري هاديك 9 il va être stocké في لا بلاص ميموار المخصصه ل y. ومن بعد هو هنايا غيدوز باش يبقى يدير لي كونديسيون ديالو باش يفيريفي هاد لي كونديسيون اللي عطيناه. دونك لا كونديسيون الاولى قلنا سي اكس اي سوبيريور ا y. في هاد الحاله عندنا 6 واش هي كبر من 9 لا دونك 6 ماشي كبر من 9 دونك هو ما غيدخلش في هاد لا كونديسيون نهائيا. دونك هو غادي ينقز من هنايا حتى لهاد فانسي غينقزها كومبليتوم ما غاديش يبقى يفيريفي شنو مصنوع حقاش اون فوا لا كونديسيون ما تحققاتش هو ما غاديش اكزيكوتي هادوك لي انستركسيون اللي كاينين الوسط. دونك كيما قلنا مادام هنايا 6 ماشي كبر من 9 فهو ما غاديش يبقى يفيريفي شنو من بعد غيفوت ديك فانسي وغيعاود يشوف شنو مطلوب منه. هنايا عاوتاني عنده سي اكس اي انفيريور ا y. فهاد الحاله واش 6 صغر من 9 effectivement 6 صغر من 9 اذا هو غيدخل في هاد لا كونديسيون وغيشوف لي زانستركسيون اللي مطلوبين منه. دونك في لي زانستركسيون اللي مطلوبين منه عنده اون سول انستركسيون اللي هي écrire la plus grande valeur et
دونك بيسكو هاد الميساج مكتوب اونتر غيومي فهو غادي يحترمو كيف ما هو كيف ما العادة. دونك غير ندير هادي بحال هكا لا بلو كروند فالور اي بيسكو قلنا مكتوبة اونتر لي غيومي غادي يحترمها كيف ما هي. من بعد عطيناه فيرغول إيكغيك، هاد إيكغيك غيمشي هو ملي كنديرولو بحال هكا يعني هو اوتوماتيكمون تيفهمها بلي خصو يمشي لا ميموار و يريكوبيري لا فالور لي في لا بلاص ديال هاد لا فاريابل إيكغيك و غي افيشيها لينا. وحنايا عارفين بأنه في لا فالور ديال إيكغيك هي 9 دونك غي افيشي لينا 9. دونك هذا هو الميساج اللي غيطلع لا بلو كروند فالور اي 9. ومن بعد غادي يدوز عاوتاني عندو هنايا اون اوتر كونديسيون سي اكس ايكال إيكغيك. واش في هاد الحالة 6 كتساوي 9؟ لا، إذا عاوتاني غينقز هاد لي انستركسيون حتى لفان سي ما بقات عندو حتى شي انستركسيون أخرى يعني فان يعني بالنسبة ليه البروغرام تاعنا. دونك هكا غادي يكون افيشا لينا في ليكرون ديال ليوتيليزاتور ديالنا. دونك هادي هي لا ستركتور ديال اون كونديسيون سامبل. بون نكملو الكور. دونك جوست كنريكابيتوليو هادي كيما قلنا فهي لا ستركتور ديال اون كونديسيون اللي هي سامبل اللي كنديرو فيها سي كنديرو لا كونديسيون ديالنا الوغ هنا كنعطيو لاكسيون ولا لونسومبل دي زاكسيون اللي خصو يدير وفاش كنساليو كنديرو فان سي. دونك مانتنون غادي ندوزو لي ستركتور دون كونديسيون التيرناتيف ولا كنسميوها لو سي امبريكي. دونك هذا هو لا ستركتور، هذه هي لا ستركتور ديالها. دونك كيف ما في الاول كنديرو سي كنديرو هنايا لا كونديسيون ديالنا كنديرو لا كونديسيون هنايا كنديرو من بعد منها الوغ كنديرو هنا لاكسيون تقدر تكون وحده كما تقدر تكون مجموعه ديال لي زاكسيون. فوالا كما قلنا كنديرو الوغ من بعد كدير لاكسيون ولا لونسومبل ديال لي زاكسيون اللي خص ليوتيليزاتور يدير وموراها كنديرو سينو. هاد سينو فهي كتعني لينا يعني لو كونترير ديال هاد لا كونديسيون اللي حطيتي هنا. يعني عوض ما دير في كل حالة سي دير الوغ فان سي وعاوتاني دير سي الوغ فان سي فحنا في الحالات اللي تيكونوا هما متداخلين بعضياتهم كنستعملوا سينو. وهاد سينو كيف ما قلت لك فهي كتعني لو كونترير ديال هاد لا كونديسيون اللي حطيتي. يعني في ليكزرسيس اللي فات ديالنا باغ اكزومبل ملي درنا سي اكس اي supérieur à y الوغ درنا لي زاكسيون اللي بغينا من بعد كون درنا موراها سينو يعني دون لو كا او اكس ما غاديش تكون supérieur من y يعني في هذه الحاله يبقاو لنا جوج ديال الحالات اخرين يعني ما غاديش تكون كبر من y يعني بقات سوا صغر منها سوا ليغاليتي. وهذه اش كتعني لينا سينو يعني ديما سينو فهي لو كونترير ديال لا كونديسيون اللي حنا حطينا. دونك سينو كدير لي زاكسيون اللي نتا بغيتي وكدير عاوتاني فانسي. دونك كنديرو واحد ليكزرسيس باش نفهمو اكثر. ليكزرسيس كيقول لك établir un algorithme qui lit un nombre entier et qui affiche le message positif ou négatif selon la valeur. يعني المطلوب منه هو بانه ليوتيليزاتور غيدخلنا واحد العدد و لا ماشين من بعد سولون الالغوريثم اللي حنا خصنا نصايبو خصنا نافيشيو واش هذاك العدد اللي ليوتيليزاتور دخل واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. بطبيعة الحال اعتبارا بان صفر فهو بوزيتيف ما نعتبروش بانه في الحاله اللي درنا ليوتيليزاتور صفر فهي نول يعني غادي نديرو بان صفر حتى هو عدد بوزيتيف. Donc qu'est-ce que j'ai un nombre entier et on va choisir comme variable اختارينا لها la variable z. Qu'est-ce que je veux c'est afficher le message positif ou négatif. Comment faire في الحالة في لو كا ديالنا في هاد الالغوريثم عندنا جوج ديال لي كونديسيون عندنا زعما جوج الحالات سي سوا هذاك العدد غيكون بوزيتيف سوا غيكون نيجاتيف. الا كان بوزيتيف غنافيشيو لو ميساج بوزيتيف كان نيجاتيف غنافيشيو لو ميساج نيجاتيف.
وكيفاش غادي نديرو لها. إلا عندنا زد فهو كبر أو يساوي صفر، إذا في هذه الحالة فهذا العدد فهو بوزيتيف. كما قلت لكم اعتبرنا بأنه صفر عدد موجب، يعني هو بوزيتيف. والكا الثاني هو سي زد اي انفيريور ستريكتومون ا زيرو، يعني أصغر من صفر راه غادي يكون نيجاتيف. دونك نشوفو كيفاش غادي يكون التخريج. فوالا الالغوريثم عطيناه توجور الغوريثم دو، خليناه دو كومباريزون. déclaration de variable déclarina la variable z de type entier، درنا الديبي ودرنا الفان. من بعد غندوزو لوسط ديال لي انستركسيون. حنا درنا écrire veuillez saisir une valeur، هادي باش الميساج اللي غيتافيشا لليوتيليزاتور ديالنا. من بعد غيكون عنده لو كورسور لا مان باش يدخل لا فالور اللي بغا. اون فوا هو زعما غيكتب لا فالور ديالو وغيدير اونطري، هذيك لا فالور غادي تشدو غادي تستوكا لينا في لابلاص ميموار المخصصه لا فاريابل زد كيف ما حنا درنا ليه، بيسكو حنا درنا ليه ليغ زد. يعني من بعد ما غيدير اونطري هذيك لا فالور غادي تستوكا لنا هنايا. من بعد غندوزو لي كونديسيون. درنا ليه si z est supérieur ou égal 0 alors درنا ليه هنا l'instruction اللي مطلوبة منا. l'instruction اللي مطلوبة ليه هي écrire entre parenthèses et entre guillemets la valeur est positive. هنا درنا sinon، يعني sinon هو هاد لو كونترير ديال هاد لو كا. إلا ما كانتش هاد لا فالور بوزيتيف ولا إيكال زيرو فهي غتبقى صغر من صفر. إذا إلا كانت صغر من صفر فهي نيجاتيف. دونك كيف ما قلت لكم فهذه سينو فهي كتعبر لينا على لو كونترير ديال لا كونديسيون اللي حنا حطينا قبل. دونك سينو écrire la valeur est négatif. هنا من بعد درنا له فانسي، من بعد درنا فان. دونك نشوفو كيفاش هادشي غيتافيشا عند ليوتيليزاتور ديالنا. دونك ها هو في لا لين الاولى غيطلع له هاد الميساج veuillez saisir une valeur. من بعد غادي تعطيه لا مان هنايا، هو غادي يسيزي لا فالور اللي بغا. باغ اكزومبل غادي يدير 7. من بعد اون فوا غيدير اونطري هاد 7 غادي تستوكا لينا في لا بلاص ميموار المخصصه لا فاريابل زد. ومن بعد غندوزو لي كونديسيون ديالنا. واش دونك لا كونديسيون الاولى هي سي زد supérieur ou égal 0. دونك واش هاد الحالة 7 واش كبر أو تساوي صفر. إذا في هاد الحالة تحققت لينا لا كونديسيون، فعلا 7 فهي كبر من صفر. إذا هو غيدخل وغادي يدير هاد لي انستركسيون اللي عندنا هنايا. هاد الانستركسيون عندنا حنا انستركسيون وحدة اللي هي écrire la valeur est positive. دونك غادي يطلع له ان ميساج مكتوبة فيه la valeur est positive. فوالا يطلع له ميساج بحال هكا. دونك نديرو واحد لو كا اخر لو ليوتيليزاتور سيزا لينا 0 ودار اونطري. عاوتاني هاد 0 il va être stocké dans la place mémoire المخصصة للزد. ومن بعد غنشوفو لا كونديسيون الاولى واش الزد كبر او تساوي صفر. فعلا الزد فهي تساوي صفر. اذا حنا غادي ندخلو في هاد لو كا وغادي on va exécuter هاد لي انستركسيون اللي منهم la valeur est positive. عاوتاني غيافيشي ليه ميساج la valeur est positive. donc dans le cas où on va saisir une valeur اللي هي négative moins 1 par exemple ودرنا اونطري، هذيك moins 1 حتى هي دخلت في ستوكات في لابلاص مخصصة لا فاريابل زد. وغادي ندوزو لا كونديسيون واش زد كبر او تساوي صفر.
موان 1 ما هياش كبر من صفر وما هياش تساوي صفر. دونك حنا ماشي في هاد لا كونديسيون ما تحققاتش، دونك هاد لي انستركسيون اللي كاينين هنا ما غاديش يكونوا. دونك حنا غادي نمشيو ديريكتومون لهادي dans le cas contraire وغادي نافيشيو ديريكتومون هاد لو ميساج لا فالور اي نيجاتيف، لحقاش كيما قلتلك سينون فهي كتعبرنا على لو كا كونترير ديال هاد لا كونديسيون، يعني العكس ديال هاد لا كونديسيون. دونك غادي افيشي لينا هو هاد لو ميساج لا فالور اي نيجاتيف، ومن بعد عندنا فانسي يعني تسدات سالت لينا لا كونديسيون، وعندنا موراها فان يعني تالنا لو بروغرام ديالنا. بغيت نعاود نشرح في هاد ليكزرسيس. فحنا بحال كتقول عندنا اون لين وهنايا بغيت نديرو بحال هكا باش نشرحو اكتر. عندنا هنا زيرو، عندنا هنايا لين. دونك هادي سي اون لين اللي عبرت بها انايا على هاد لو كا ديالنا. هاد لا لين يعني في هاد الجهة اليمنية فهي تو سكي بوزيتيف، جميع الأعداد اللي كبر من صفر، وهنايا اللي على اليسار فهي تو سكي نيجاتيف، جميع الأعداد اللي صغر من صفر. دونك بحال هكا يعني في هاد الحالة حنا نقدرو على حسب لو كا ديالنا عندنا جوج ديال الحالات، بيسكو اعتبرنا بأن زيرو حتى هي بوزيتيف. دونك عندنا جوج الحالات، فهادشي علاش درنا سي الأولانية، يعني سي لا فالور اللي كتكون في الزد بوزيتيف يعني كبر أو تساوي صفر، فحنا غنافيشيو لو ميساج بوزيتيف. دون لو كا كونترير بقات لينا حالة وحدة هي أن العدد نيجاتيف، داكشي علاش درنا سينو درنا الميساج لا فالور اي نيجاتيف. فوالا. دونك انايا غادي نحاول نعاودو ان شاء الله ليكزرسيس اللي كنا درنا الاولاني ديال اللي كان افيشيو فيه واش اللي كان افيشيو فيه لا فالور اللي كبيره ولا الميساج ديغاليتي. اش هذا عندنا فيه كما قلنا ثلاثه ديال الحالات، عندنا سواء كتكون كان افيشيو اكس، سواء كان افيشيو ايكغيك، سواء كان افيشيو ليغاليتي. دونك هاد ليكزرسيس كيفاش غادي نخرجوه؟ اول حاجه غادي ناخدو هادشي اللي هو باين اللي هو ما غيتبدلش، من بعد غادي تجينا غنديرو لي كونديسيون. فوالا. دونك في الاول كيفما درنا ديكلارينا لي فاريابل x و y دو تيب اونتيي، من بعد درنا ديبي écrire saisir لا بروميير فالور، من بعد هاديك ملي غادي يدخلها غادي تستوكا في لا بلاصه المخصصه ل x، عاوتاني درنا écrire saisir لا دوزيام فالور، عاوتاني اون فوا غيدخلها ليوتيزاتور غادي تدخل لينا وغادي تستوكا في لا بلاصه الميموار المخصصه لا فاريابل y. من بعد غنجيو لي كونديسيون. حنا عندنا الكونديسيون الاولى غنديرو سي، غنديرو سي غنديرو x supérieur à y. الوغ الا كنا في هاد الحاله ديال x كبر من y حنا غنافيشيو ان ميساج، غنافيشيو واحد لو ميساج اللي غنقولو فيه لا valeur la plus grande est، وغادي نسدو نحتاج هاد الميساج، غنحتاجو داكشي علاش غادي نديرلو كوبي
اي غنسدو ومن بعد غنديرو فيرغول وغنعطيوه اكس باش هو يمشي ريكوبيريها لينا من لا ميموار. دونك هذا الحالة الأولى. دونك بغينا دابا نستعملوها بالكونديسيون ستادير سي امبريك، يعني الكونديسيون التيرناتيف. غادي نديرو سينو، ومن تنقولو عفوا من تنقولو سينو فهو الكونترير ديال هاد الكونديسيون الاولانيه، يعني في هاد الحالات اللي موراها يعني اكس ما غتكونش كبر من ايكغيك. وحنايا من قلنا اكس قلنا في الاول ديال ليكزرسيس حنا عندنا نحتاجو لثلاثه الحالات. في الحاله الاولانيه اكس كبر من ايكغيك، اكس صغر من ايكغيك، و اكس كتساوي ايكغيك. فحنا من درنا هادي ومن بعد درنا سينو فحنا مازال لينا جوج ديال لي كونديسيون اخرين. دونك حنا مازال لينا جوج ديال لي كونديسيون اخرين، داكشي علاش غادي نحتاجو لواحد سي وحده اخرى. دونك واخا هكا درنا سينو فانت غادي نحتاجو غنديرو سي، وغنديرو اكس inférieur à y. Alors je vais mettre la ligne كاملة copier, je vais la coller. Donc afficher le message, écrire la valeur la plus grande et on va dire y. وعاوتاني غادي نعاودو نديرو سينو، يعني هاد سينو عاوتاني فهي الكونترير ديال هاد لا كونديسيون اللي هنا. دونك بيسكو هاد سينو فهي الكونترير ديال الاولانيه، وهاد سينو الثانيه هي الكونترير ديال الثانيه، يعني بقات لنا حنا حاله وحده اللي ما غنحتاجوش فيها عاوتاني السي. دونك ديريكتومون غادي نديرو واحد الميساج écrire égalité. Voilà, fin si. Fin si. Fin si. Voilà, ومن بعد غنديرو fin. هاد fin هادي غادي نديروها اون بلو باش هي تابعة لهاد الديبي ياك. وهاد سي غادي نديروها باغ اكزومبل غنديروها بهاد لا كولور، وهادي سينون ديالها، هادي سينون ديالها هي غنديروها لا ميم كولور، هادي فانسي ديالها لا ميم كولور. عاوتاني عندنا سي هادي غادي نديروها هاد لا كولور، سينون لا ميم شوز اي فانسي. فوالا فوالا هادي سي اون فاصون غير باش تنوضحو بها الطريقة. عفوا هنا قلبناهم، هنا اللفة تكون هكا، هادي تكون هكا. فوالا دونك فوالا كيما درنا سي ودرنا x est supérieur à y, alors écrire le message suivant اللي هي la valeur la plus grande et دينا guillemets ودرنا x باش نمشي ريكوبيريو هذيك لا فالور ديال اللي محطوطه في الفاريابل x. ومن بعد درنا سينو، يعني سينو لو كونترير ديال x كبر من y، ولكن حنا مادام درنا سينو باقي لينا دو كاخرين، يعني غنحتاجو لسي عاوتاني. درنا سي x est supérieur à y, alors écrire la valeur la plus grande et عاوتاني درنا ستينا guillemets فيرغول y باش نمشيو نجيبو لا فالور ديال لا فاريابل y من لا ميموار. عاوتاني درنا سينو، يعني هي الحالة الوحيدة اللي بقات، يعني ما نحتاجوش عاوتاني لسي. درنا écrire ودرنا الميساج égalité، وهنا ستينا فان سي ديال سي،
وعاوتاني هاد فانسي ديال هاد السي الأولى. حاجة وحدة خصكم تعقلوا عليها بأن كل سي عندها الفان ديالها، كل سي عندها الفان سي، يعني كل ما حليتو ودرتو سي خصك دير ليها فان سي ديالها. فوالا، وهي في آخر المطاف غادي تعطينا الميم ريزولتا كو ليكزيرسيس اللي كنا صحيناه في الأول، غير هاد الطريقة هادي فهي كتسمح لينا بأنه تنقدرو نتحكمو كتر في لي كونديسيون ديالنا، و تقلل لينا من ناحية لي لين اللي كنستعملو، لأن إلا بقينا كنستعملو ديك لا كونديسيون سامبل فحنا غادي نديرو بزاف ديال لي لين، طوندي كو إلا استعملنا هاد لي كونديسيون التيرناتيف اولا كنقولوا لها لو سي امبريكي، فهي كتساعدنا بانه لي لين كنقصوا منهم شي شويه، وسورتو بانه لي كونديسيون فهما تيكونوا متداخلين من بيناتهم وحنا كنحتاجوهم بزاف في لي زالغوريثم. نقدر نقول لكم 90% حنا كنحتاجوهم في لي زالغوريثم. دونك تنتمنى بان نكون كنت واضح في في الشرح ديال هاد لابارتي الثانيه ديال اللي خصها بلي كونديسيون. ف غادي نقول لكم ترقبونا على لا بروشين فيديو ان شاء الله، اللي غادي نحاولوا نهضروا فيها على لي بوكل بالنسبه لي زالغوريثم. و s'il y a des questions ولا n'importe quoi n'hésitez pas à commenter او لا تراسلونا ديريكتومون على السيت ديالنا www.dailyson.com.